السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول الله في بعض كني كذا تثني تنتوك بكرة قاسيني أرسي راجوي داقي مسحس. ورجع جم سنام تدمي دفينا أساقنا شرطنا هوتيل الأفاكيمت. جوانسبرغ اللي كدولو لكتكي سي هذا الدرابت ما يسجل. أبو كوسكتين داقي مسحساي داقا ديفاكوتوي أرسيه الداقو أقبوتيو منوكو أكو ست ملاكها نوبيا مسكدلي حسن عمر محمد أساكونا فرنسا أولايتو أقبوتي لقيتميها إيا أكيني أنقروليه يلما فرنساوي أولايتو أقبوتي لمدبه نوبيا أرنولو أجيلو أكيني كاتونا أكون بقفنيه ملاك فنها هاي ستمية تمكل كهبلو هاي تنينها أكو ست ملاك هنو يوم سكدلي حسن عمر محمد أرمي جرايو أكيني كينيه أبي ما أنا مدة توكل الديابتي ميه نم بعرف فنت ينيه أنسي تلوك بتي ما حاك عند في لوكسوجي هي أكاسيسيني أتوكل كادوكو جبوتيهم منوكي فرنسا والدولة تاعي تنحكادوك فرنساوي عركاتنا أوليني مدام تمكدي اللي هاي تهتني تنسعول تكادوك نم بعرف فنتيان فانتارو عند في باهو قدام محلين مت أكني يابين ما أتوه كلا رسيلاغوكو عافية وزارة وقتها هني هنداغو أكني عافية ملاك هنو محمد ورسما أديريه توقع حائتك أساكونا عالم ديسو سايتونا دبم مراي دولها نيبادو حالة مالك مانجي كودا نيرسوفنها اللي تاهي يمرها عقلو اللي يكونوا يحنا يعني أقريت تدميتن أضفنا أكني ميراح محمد ورسم ديري عافية ملكها إنوبيا أتوكل مجو أديسو سا أكني إدقيت مك أسوكتمي يتوه أرحي هروبها إنكتينوه إرجاي أتوكل كادوك أيما أفكاتنا أولايته إنه تمدام لاليني توكل كادوك مجو ديسوسا أكني إن سيفيو مسيج ونرسيتنا دبم مراكي دولها نيرسوفنها أسي نبارك حالة مانيكي أولوكا كودا هي نيرسوفنها حوله هي مجو أدول جد بابنا كيرت جراي هاي تمل أكل سونه ملاكي مكوه عصبملولي أكني يسرور حينه حبيني ما أتوه كلا رسيدا وكويني هني هنداغو تو حائتك أويم وقتها هني هنداغو أكني أويم ديسو أساكونا شرطان هوتيل اللي عافية أرحيه أسيوكي دالا وزارة عقوله لوكو معرلي تنضفنا أكني أفكني أتمدى فينا شيرتان هوتيل الأكني أتكيم كهتب لنا إذا فينا تا سيوكي دالم ملا كهتم مسكدلي مدام مؤمن محمد حسن آية أتونكادوكو أويم أولا أي تونكادوكو أويمك أكرر حاجدها فتني تنسى على هنوب مدام إفراء عباس آية الموريسكي جابوتيهم من فنتا فانجر سيناه تني على كادوك ديجيتي مك أسوكتي أتما إذا كان سيدي حيروه جرك سوغلي هدفه تقول حقيقتكي ورودايلو يو جابوتي مندركا أما جو أكل جيتي ما هي هو يسكودر نظام كيني هانا كينغر كيني جامسنا أيون تدت سن الدين نهين فلو كيني يار جيني تدو ميتني تن ملولي أكني أسيت اللي يسرور حيني أراح دكسيني مي أتماملولي أراح دقيسي هني كادوكو عند فلوك أبنتا أسيسونه كادوكو مجو أملا أكني كادوك دايوسيني هدي مودمبو هني مي أتماهنكي هو يسكودريسي هذا تبري فري بارو ياكوبا جركلم أيون تدل كاجيسي سنم تدومي تنيتان سياسك أما كعوكو أراح دكتو دم أكني أتوكل سيوكي دلام ملاكها إنو بيتمسك الدلي مدام مؤمنة محمد حسن أيابتي ملاك بتهتري تياب النهرك أنك ينام إتي يتدعى لكو ورجره ويسكو در محلنا ينجح اللي نمتدومي تنيتان أضفين تدعى لكو يسكو در أراح دقيسي إدن قدي هاي تيمي أتوه كو جمد الكاسي ميسي هذا يتبري دباني جد بابنا يبولي كاتبره جلوي سكودر كا أكلنا دوغا كاكسولنا يلي كحنا نديني اللي فرد ممكن مكاسي مدي أريد حاجة دوقة هاي تم عند في باسيسونه حكومة كدم كتنجح اللي هي تساكون تمكلي سيت فنحني بحتم توهدف ينام إتيه أتوه جرا كوي سكودري أجتلا ورودايلو يوي سكودر إسيه ديوالي جرا كل كل ينهي النظام هنا أرحكيني هنا كلا كادوكو مجوا دول كين كلسونه الركيك ديجا بكينه التحمي دولة الله أفرد تنتيا أكنمي أكسسي
أتوه كل رسيدا وكويني هني هندا وتوه حائط الإسلام هي وقفي أبو كرا تملكها إنه يوم السكدلي مؤمن حسن أبري توه حائطك مع كرا عقفنيه مصري أفكويس كدر جبوتيهم من الأولاد تسوقي أحمد أدل الصبحي أكن كادوكو مع كرا عقفنيه كيف نها آتمي تمي أتمكن ملاك أدمي عجرا يكاها أبيه نمد إنكي هو يسكدري نمبارو فنتيني هي سيت اللوك بيت عند في باهو أبيني هن تاما كي محلك تلتني نت يابينيه أتلعلكم مع كرا عقفني كاتل لبيه ينكل كل سلقة أكن كادوكو ملاك كها أجحسمي أبيه هني هن أتامومي ويسكدر مصري دولة كي جبوتيهم من فنتيني هي سيت اللوك بيت عند في باهو أكدفرد قحتم أكني أكسيسمي أكعرا كادوكو أساكنا كهربيني هن أفردي مسؤولية كامل سجه أكاي حينه هن أدرتو أرعلو كلي جبك ليه لحبتك كمكته ينكلي كل سلقة دقي ينام أكني أكاكي يمي تنم ما يكادوكو نم مبارو فنتيني هن فانتراو كي سيت اللوك بيت عند في باهو أكدم محلي اللونمه أيتكما أكني سيتها أي حينما أتوه كرسيدا وكوتا موزارة تفتو حائتك أساكنا إنا مدبلا عند فلكو أسيدي حيره جدي جل وهينيان أيدك كان يتامي تهينيان مرك منو بجهدين تو اللي تامعيه أتامو ميه الدلويس كودر جد بينه كنيت جرا تاملا كن كل سنة هاتون نكادوك عافية حاجة داكي كن سيوقع هاي تام عند في باسيسونه هو أجدك على وضلين كيستني تام مريجتي أيدك كان أكن مراحس أكاتارجيننا دولة مدى بالتلتامي تهيني هي مرتك هنا يكون تهلون هنا الشركة التلتامي تهيني هي مرتك من جوجل هنا هي جد بابنا تامو مهد الكين تجري هي حل كين هجانا وسون كادوكو توجد دابنا كورسيتا كويسة قدري اللي تامتونو دعانا هنا مجدتي التصحصي تنيتان ملولي أكين كادوكو مجدتي تمكن يبهايته هي إنكي أكينه التحل أتوه كل رسيدا جوكو عندني تاكي أنفك كع ملاكها أنوي مسكدلي حسن محمد كامل توحى إتك أساكنا كادوكم معرلتان إرجايا تشينها فكا أكال تميتي ميلتر إرجا أكني أنجرا أسني مدبليه يلمو أتمان جرا وقتك حائتكم متشينا كي جبوتيهم من فنتيني هي أفنتار عند في باسي سلام تدومي تنيتام ملك أمك وكو أكني ومتشينا كملتير إرجع ملك فنك هاي ستمية توه أرحيه مجوا دول جبوتي حكومة كي ومتشينا سيت اللي هي أبتدو دهتني تامو ميتي يا بين توكل بيني هي يا بلايا ملاك أي سعر كين اللي هدي يا بيهن هي أهم الحلو تشينا جبوتيه منو ددلته كدفرته ينينيه وسنا بانا هن أجحلو كي ويسو كدري ددل بعض الأرح لجيسي هن بروجيجا كدفرته تنم أكني أكسي سمية أكعرا كادوكو إسبور حاجة دوجه هيتم أجتال ويسو كدري عموديه سنسيا سوسكي هدفت عموديه هدفته اللوت لم أكني كسي سمية سني الأركا أكيد أركا دكوي سكودري تشينا تو حقيقتكي لونو هنين كان بهذا الكادوكو إسبور حاجة دا عند في باسيسونه هو سني الأركا مجوجلو تنيتان أكرارو راحت لونو أكني أكاسي سينما أتوه كل رسيدا كوكيني هنداغو تو حقيقتك إركل للي مرة وقتها هنداغو أكني handicapé henihan uruhu sakudri kengar ken hiyargini rasadala ya gidbabina kenid garay tamal ken kelsana ah way sakudri kulli wadulu rasadal way sakudri gersi marile henihan sami kengi si sanam tadumi tamalak amakka ku usba iskuli way sakudri ayti kakka heni ruki erkilal henihan uruhu usba madab akini tubari tuwadul iskul ken ken arahatta henimi ya henihan dagu abdul qadir jilani sitalihi abin تسنته إسكول حلما أكا إسكولة تكا برسالي تو إركلاليهن أروه إسكول أوكيني تهاي تو رسول الكراليهن أروه إسكول سامي كن جيسيسونو هرحتينيهن إسكول كنهي تكلي إركلاليهن أروه كني دبوكو بريتماي برسينتي دورينهي أي إدقالهي أكيني أرحت أكيني تنم توكل إسكول برساهن معلمي داقوسنهين القحسهن ملي Faut d'abord avoir beaucoup de patience. إتا إسكول توجا حتكي إركلا لهيان أورو إسكول سامي كين جيسيسنو ضد هاينام كيني كيني أبنا معي أوروك فديه كادو أسن إسكول نيا ألونه يتو وادلو تكل بريتو كفديمي تم أكيني كيني أبنا معي ضد هاينام الله أنيني إردقا كين حتنه مقوم كيني توكل تامومي كيني جريسنام تا إسكول تبريتو وزارة تهجباك الرعاه إدريس مؤمن عبدي كني فوحت كجيت انت معي
توكل إدريس مؤمن علي تايسكول فوحد جيتمية اللي داغوسنين نكلي وسكو نلقى سيهيني مهتوكل فيروكو تايسكول تغحتكي إيكو وزارتاكي تبريتو وزارة فنال كادونا فانتاراولوك أرحد جحيان سكول كنهي توهو إركلا لهيان أورو كنكادو اللي بريتماي تو أورو كادونا أسنو سكول وادول كادونا سامي ياليني تبريتو فايهو نوي بسوهو كادو كيني أرحت جحيان إسكول كيني تك هذا الإركيل لهيان الركو تك أبي وهيان الروي أفك أبي وهيان الرو كيني اللي بريتماي تو حدبنا الكادونا إسكول لو الروه فدمي تام كيني كادونا أرحت كيني هي تنم تفنتي بريتو فنتيناي أفك أبي وهيان الروكي أي تركي لهيان الرو كيني تكل بريتماي urri dhaleynayii irkilalehyan urri iskulut ka kenihiya tokkilta iskulut kadam kinni mabsutu kininimi kenik fuddih kadu raacehen urru kalah kadu urri iskul sami keni giamal urri dhaleyna tahat kadam mabsutu kininihi tuhul kaduna usun sinni lakabuku tasami kenihiya xonu ta iskul arhat hayyehiya maral tuhul kadam kinni kin fatita namai takoloji tuga hatik kaduna irkilalehyan urri iskuluku in harak أرحت أجهيان إسكول وكني قتل إركلا لهيان أمره تما قبت لهيان أمد بس على هجيتي ميادو علي سعيدي تما إسكولكو مجو أروح كني قفني إدي أبي ميته إركلا لهيان أروح أرحتيني هن إسكولوي توك هذا الإسك إركلا لهيان أوري اللي برتاهن قرتي وجيته كني تو قفني أبي مي يتم إسكولة هذا الكادونا إسكولة سعولتي تو مسؤوليني تو كهذا الجيتي ميتاتينكي كادو ينقرويه. أنتي ساكا سفي عم بي. توكل أيمبي هاش السعل أكني كادو يبتمي سك توكل الدابه هي مرحول في ركو وتي إسكول كادونا أرحت كحما إركل لهيان أروه تنهي مدب أرحت هانم كادو كدتياي. يسرح كادو نمكو وجروه تن مشاريع أرحت كيني هي يمكن كادو أسوكو كسيسمي أو تايسكولو توجا حتكي تبريتو وادلو إركلا لهيان أروه إسكول سامي كيني يحني إسكول بسهونو أرحت كيني هجحيان إسكول كيني قبوتل تا إسكولو توجا حتك كادونا نهرسي إسكول كيني إركلا لهيان مرح أرحت هينمي أتوكل رسيدا وكيني هليان داغو توحا إتكي عربي سعودية توحا إتكسي نيل عركا قبوتيهم من العربية فويسو كدر عند في بها عربي سكول بريد تحتني تندرسا أما قيوك تماقيه سكول بسوحان ميه عاقو أكيني كتويتوه سنيل عركا عربي سعودية كويسو كدر أوليني مدى كدما أكين ينجي حلمي أتوه قراكا أساكنا السعودية سكولا تايويسو كدري إساموه ديسيني هنين إسكولا تايدولتا قبضل ويتها التبنكي أكون في أتكيتري تندرسها إسكول بوكاته مكلا عفايدا أكيني أجرسينيما أتممك لها عفايدة مقو وسعولتي سوكتيه سعوديها إسكولو يقبوتي لإنويها عائسين هنويا محمد بن أيانا الحربي إدقيتي معك أسوقيه عربي سعودية كقبوتيهم من اللو أوليني مدبيها فكاتنا نمولا أكني إدقيتي مقصودين توه أرحيه عبد الرحمن اليوسف يوكله كادو غازا الأنزي أكني توه كالكادو كوتو بريتو وزارتها فكا حسين عبد الله بولالي كي كلها مقصة أولتي أكني إدقيتي مقصودين أتمبوكاته إمك لها أكهدا فنهراك أجابوتهم منولو عربيها فويس كدر دت لسانها عربيها فتوى حائتك عند في إباهه كدفرد جحلمه إدجاي لونو جراك أكنيه ناقة ويس كدر سامه دينجيهم كي تكفلتها عربي سعودية ناقة الله عربيها فويس كدري عند فلكو بسهياها أتوهي وادول تكيتني تنا حوال كي جحلنا مردوفه أسيسنا ما أتدميه تني سياسة جراك أرحلك تدم أكني أتوكل سعودية إسكولها فكويس كدر عيسينا أكني يابتمي أتمع عيسيني أبيه ينهي يجاب النهراك أتلع لكويس كدري
طبعا كي كونال في تكتني تندرسها تما بوكاته إمك لها عفايدا نتلك سجو هاي نهي نل بيحي هاي تهي نهارك يلا شكري ما ضي ينام إيه تو كالكادوكو كتايسه هي مرح الجبوتيهم منه أتوقع حقتك مجودلو نما بعرفنا عربي سعودية كي جبوتيهم منه فنتيني هنسيت اللقبيت عند في باهو جبوتي حكومة يا كردن كهتنجي اللي هي أبطفاتولي ينام أكن يمي توكل هدفات مبوكاته إمك لهدفات أيابي تو أرحيه عربي السعودية ناقة العربية فوز قدري أبي سهانا عربي إسكولتا عند في إباهه أبانا هين حول أكنم أكسسيه تمهنكيه سعودية أملكيه نوبيا سلمان بن عبد العزيز أكني ويسو قدر تمنى يعني هم فردت ناس سيه تو إني فردمته أتنمي تو قدر كويسو قدر تم فرد بارو المهنو يو تو أبتو أبنت حلسنا مت كهنا ما تدني ما تو ينام أكني إيما أتو كلا رسيلاغو حيورك كاي وقتها يعني ينداغو أكن حيورك كياكا برفيه إنويا مسكدلي حسن الدابلي أحمد أتو حائتك معرلي تنستان إرجع وكله لوكو ada dacto faraha akin haystim ada dacto makafta tuga haiti kahtarginina hayuraka yakbul kimal hina kilometri ra'ta gitika kadata abili tanay takkay may maarli tanistan erga dugata luku akinni ya perfito kifnaha haysitimi adaka tiraha irgay fuhat ibrahim dimbiyo medesan shefi hinuya kakeni yihtu nakaduku asu prefe hinuya masakadali humad ali umar akageytim yahyan saulti akini a prefeli wakali tokifna haysitimi atamayirga tokki gufteetni tawadi dadatuhu ayunti undu kadihi labuku sayhi admi yan garayu akini kadu kenihi abinmi tokkilla tama gufnik hadafa atubritu hagida أكتول تنين يبليه جد بابنا كني تقرأ تامل أكادوكو يعني هن أيون تكداغو أبانم أكنيه أتوه كالكادوكو أجت وراكتيه توحائتكو كبيا وراكتيه إمكلا عصبي هو سكدر الله يعني هي مرها إلا بنو دعانا يعني أجرت تأجردنا أتوه حاجة ده كني السهل لسنام أكنيه هن ما يكادو كروت ليه تنين أتوكو يكادوك تنا كروتو عصبيها حاجة دفردهيها أتوه حاجة كين السهل لوسنا أتوه ماكو يبلو أكني توكف نحكا خايستين بريفي أتوكل أيونتي مبسوطو كني شيء غريمي جابوتيهم منو تولي كده نسا مهرين جيتين كي تكفنا دا حكومة كردما كنا دأوبك مسؤولين نايته جراك مجوا دلو جد بابيرا كني تجرا تمال عافية حد من الكين كلسه دكاترة إرجع أكني لو غريمي وزوكو سن العركادوكو وكبيا وراكتيه حاجة وقع هاي تانكي تبريتو حاجة وقع هاي تامكينكي عند في بحثياته هو دول كني تجرا هيان جد بابنا الكين كلسه أكني بريفي مع أرليتن إرجع فوحة نكتوك كيف نحكي هايستي. واسكول اللي جيت مكلي إنكيه الدنيا واسكول فنا ما قوته عندنا تدا أريد الوقت بهنيه ويسرى يسكول أكل دفسنا هنيه قد كل سنة قد قحسنا أتوكل حيو بريفي هنوبيا مسكر لي حسن دابلي أحمد أكني يبتمي بريفي به يجابها قبل سيتا اللي أبن كوميونتي سكول هايتي وسكول كادونا فكيمه اللي فكيمنا كادونا نبله كادونا بفو عينه توكل كادونا قبط كادونا عافية براكي دكتوري كايكيبي إنكيه كادونا لكنميته كادونا إتا سيفيل ويسركاتو لأنها كارتيبا دالي فرامرة إيه كادونا كارتنا بدله إن كدنا ميتي كدري وديا كادونا أبنو هنا إنهي توكل كادونا عصبة ديبو كادونا ويسرا سنك دنا سانسيكي سني أبها كارتي له أمري كادونا كاك يستفيده ويسرا وتبليه دعتوكني ومنه ديري سيحيني سجني أرحتني هاي مري ويسرا مكابن تكو إنما يدعر كادريتي تي ويسرا قبوتيل تاني تكو حيول تاني تكو قدك يعني كحسانو ركاكاي بريفيكي نقوي ردعتو كهتارجين هاي بروجي سوسيالي بريزيدان دلا ريبوبليكي دمرجوغل فكيه نيتي كادو ادتني بولكي صدم برا كاك تستفيده تو كاكرحمي بين سيفي بروغرام ناسيونال سوليداريتي فامي
ككيانهن برنامجا يستفيدني و برنامج كادونا ما امباكت له يانمتني اندولي تاكو بسيدرو تاكو على لي دعتاكو انما كادو اكثر دعتو كي دبحندا تاكو بسرعه جينو تاكو كدا امباكت لمي كادونا نوله دا فرنته ارحمي داد وكل وعدنا لشعبي وسره بارو دسماي دولتا فيتام عافية براكي اسكولكي ليكي الحمد لله ويا أكلي ويعمك عرى لنا ما شاء الله توعدنا زراعتها وقتانا فردينتا شعبي كيني ربما توفرنتوي أتوكل بريفيل حقلتي ددعته أيونتا أكين كادو كدا غوشين هنني يسنا بيني هي يابها قبل سيتا ليه أبن ليسني جيتني معي ماي باركاتا مني لعكاتا مني توكلي ويسرك ودري آخر حتوتا فانا اسكول كويسن نبني مي يا اسكول أورك ما يبراي وسما فانا دولة مهني كم مي هو يسرك ودري دولة قد جحسنا ساكو مرتين سنة باخسونيه مسكولو نهدي سميمه كل سنة قد كين هي جحسنا تهو ركاكة بوبتي برب المنستري تك السكول بهيا مع أحمد محمد علي ياموت اليارجيني أو يهويا تهكو سيسك يعني فنما بنادم قال كيميته مساعد لك النهتنمي عصبك النهتنمي ويعمك رحتك بحكو تنمي ور إنك حكي بهني ور حلاه عربايتمه بورق بقول نبره عدي حلانه يعني نحنا فنا ميري وقتها هني هنداغو أكنيه أميري تجاه اتكادوكو أسنيل عركها أساكنا من درس على هنوتو فاطمة أولي عثمان تجاه اتك معرلي تني تنضفينها أفكوت أكني أبتمي تهو جبوتيه أمنوكو سديحة أكومينه أفكا تني تنسألتي تهو كالكادوك RNDS اللي يقع السيسي نهاية تني تن إغلاي أيون تددله حاجة تردوميمه أتنجح اللي أكنيه أتمكن كهبلو هايتنينا عند فيلو كل حافوتها أسعولتي جتو نحكادوكو رندس إغلا فكا إنو بتاتني تنسعولتي إنكي أغت الله أيون تحاجي دها من ننجحلو أيون تدقراهن جيبا بنكادوكو أيون تمنى الأكليسنو دودنا إيانم تردوميه تنيتان ملولي أكيني أغارديني ما أتمكن يوسف ونوح يكاتنا كونسي دي كارتي أرحت هانم تردوميه تنيتان سياسة كي ملا أرحت هاي تمبلا يلي أكيني يبتمايا أنكحت معه. C'est le conseil des quartiers. C'est vous l'acteur. سينك فلان ما هي بل مرة كسر واحد دقة تنتحفرينهم يا سينك فلان ما علي بلحان يو وقتها سينك فلان ما يتوب كيو سينك كارتي قبض هاي تانا فران ألهم سينك يمي ديبا أما تريه يكادو سعيد إنت هربتنو يبل مرة كدومك ديبتينهم يا وليه كادو عكتتهم أساكو مريكتيني لقاه مركتيني عسايخ مي مركتيني للجامعة نمنعه يانم أساكو عصبة فكريان دوماك لك سبتين عادم ما أساكو عصبة فكريان عصبة يا فكري أنا دست لك تميتي يتوب كوي قبك الدهنا بني فردين تاسيني كله أتوكل كين اللي حقلته يبتي من درس علىها إنه فاطمة أولي عثمان أكني يستم كاسيت اللي أبن المركي هو رشي كي أبتيتني تجابلا أرعى اللقوي سكود الكونسي دي كارتي كي RNDS إغلاي كاسي دي هايتي هي اللي ميتيني هني نكلي أكل سلقة دكيني إغاحيسي كي قمدلا كتاسي إدي أبتيمي نهرا كويس كودري أقتل أيونتا حياه قراي تامل كل سنة أيونتك منو بجرينتو كل صباحته حكومة أدو تيتيكي عكو وزارة اللي أنجارو لينو مجو سيتلو كبيت نفنتني فانتروا يعني عند في باسيسكا أساكونا سي هداي تو يويس كودري بابين حكات قراي هاي تامل كل سنة هو كونسيدي كارتي حافو تمرو كني أرحت هاي نمي أتو حافو تمرو سني تاملا عند فلوك دق الحكورين ديس التاب سنة RNDS توقع إتكسين العركة عكو وزارة تلتبسك أيون تتا جد بابنا قراي تامك سابو بايسانا أيون تيجر ويسكودري جم سنام أكيني هدفه لنمو إيانم إتي إلا حبوه ينهي عندك وتوقع إتي كونترباندي هو يسكودري جتمرينه حلو سنة هين دويلي
أقطع الويس كودر كهتاري جنينها أقط عندك الدم أكيد نكاه أتنجي حلمي يته كادوكو عشوري مذبح دوان الإرجي هاي تنا أقوله لكو أكيد نكادو كه ينجي حلمي تمكن منجو شو أنت أكيد نكادوكو أقطعك جيت مالينو حلوس السجني هني قطعك مقومو أكيد شو أنت تكي برينمي أتور نحتنيستان أبتو جيت مدينو حلصانا هاتو هيستاما ليستنيستان أميني تلسدو ينجي حليني بدبك محبانا يدبكين هني عدي حدا فوحا مكسانا ها ديقالا ما عطاك فرديمي تمكيني اللي بيانام آكيني كادوكو سعولتي ادي أقودتمي آكيني كي بريني كي قبض الكادوكو جيت مدينو حلصيني هني دوي إنكي حرسانا ها قردي روبانا ميهي أبتو آكيني ادي أسينيما رسيدا قوكو عالان داقول آتبينو alandagu ku andetini hini hendagu tu ha etek Johannesburg li ululuka akin nikadu ku atek hi etenimiye atamulu luka tu ha etekadu ku asi hadaka namaya ke hini yamari edrabim akin nikadu ku dagu awahini yamari hini hendagu lu anetu fimiye أتوكل سيسك ديرو ويسو كدر عسكرات عديني هي تما عسكر سيسوكو تميتهم ما يفروا ويسو كدر إنما يكهري همري إدربيه أتوتشا جبع صاهني همر حق هايتيه أتنح تنستن أولو كالصدوه ينجح دينيه ويسو كدر ساي حاجة دحريسا أيون تساي وقع هاي تم عند في بس سنة مهتما اللي تنستن الدولة تكا عسكر رأس السوق سنتا مميت أكتانا ديرو كنه اللي ربو هني كي جمدلا أتوه فردي كي مكت حلنا فرد انت متيا أكن جبع صاهني هم رأيت مكت يبه إنكي إدي أيابين كتتك سكتني تنين دقيقة ما قدرت كيادي هل علقني كتتني في كل سلقة دقيقة وأنا رعتي تنين دولار حبا سينك إنها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.